السلام عليكم. هذا الفيديو ان شاء الله غنديرو فيه دروس ديال الفابريكاسيون ميكانيك وديال الناس ديال الباك برو، ونحاول نشوفوا واحد جوج دروس مهمين كما طلبوهم الاخوان ديال الفيلتاج وطياج اليكويدال. دونك نبداو بالفيلتاج. اول حاجه غنحاول نشوفوا ندير واحد ديفينيسيون صغير شنو هو الفيلتاج، ومن بعد نشوفوا لي كاركتيرستيك ولي سيستيم ونديروا واحد الكالكيل ديالو صغير، ندير اون بريف داكشي باختصار. دونك فيلتاج نديرو ديفينيسيون فيلتاج هو نديرو نقولوا هو عباره عن بحال رياليزاسيون ان فيلي سيغ ان فيلي اليكويدال سيغ ان سيلندر. نديرو رياليزاسيون ان فيلي اليكويدال سيغ ان سيلندر، يعني كياخد هاد لا فورم. يعني عندنا اذا كانت عندنا بياسه بروت كان ياخد هاد لا فورم. فوالا هذا هو الفيلتاج. وعندنا لا ديستونس اللي كتكون بين السومي ديال لي فيلي هنا وهي لو تما لو با. دونك نمشيو ثانيا نديرو لي كاركتيرستيك دو فيلتاج دان فيلتاج. الكاركتيرستيك شنو هما؟ يعني كنبداو بلا فورم، يعني الشكل ديالو، لو سونس، la forme, le sens, le diamètre nominal, le pas et le système. Le système هو بحال النوع ديال لو تيب، واش ميتريك ولا ويتوات ولا انيفيي ولا ستاندار امريكان. دونك يعني نشوفوا لا فورم. لا فورم اللي كنعرفو كاين اللي معروف كاع هو تريونغيلير، كيكون على هاد الشكل. فوالا يعني لا ديستونس من هادي كتسمى لو با. وعندنا ترابيزويدال كيكون على هاد لا فورم الشكل شبه منحرف هكا. فوالا انسي دو سويس. و لا ديستونس اللي من هنا حتى لهنا هي لو با. وعندنا فورم اخر هو لو كاري، فيلتاج كاري كيكون على هاد لا فورم. فوالا لا ديستونس اللي من هنا لهنايا هي لو با. وعندنا فيلتاج رون. فيلتاج رون يعني كيكون على هاد الشكل هكا. وكاين واحد النوع اخر كيتسمى فيلتاج ادون دو سي يعني ديال المنشار دايرين هكا لا فور ها الى انت دي سويت. وهذا غالبا كيتخدم في كنديرو في ليطونشيتي. دابا نمشيو للسيستيم، يعني واحد السيستيم ديال الفيلتاج هو تريونغيلير. سيستيم عندنا سيستيم عندنا جوج، ويعني باقي حنا فيلتاج يعني راه تريونغيلير. كاينين جوج، كاين عندي فيلتاج يعني ميتريك وعندي ويتورث قلنا كيختلفوا فاش في لونغل. الميتريك عنده لونغل ديالو هنا 60 دوغري، بالنسبه للويتورث عنده لونغل ديالو هنايا 55 دوغري. دونك يعني باش نشوفوا الكالكيل، يعني الكالكيل بروفوندور دو باس وهكا. نشوفوا البروفوندور دو باس.
بروفوندور دو باس غنشوفو الفيس، يعني غنشوفو في الحالة ديال الفيس وغنشوفو في الحالة ديال ليكرو. قلنا الفيس، قلنا البروفوندور دو باس، رمزو لي بي ار بي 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 كيساوي قلنا هو لو با فوا 1.28. هذا بالنسبة احنا دابا في الميتريك. حنا في الميتريك يعني البروفوندور دو باس ديالو بالنسبة للفيس هو لو با فوا 1.28. بالنسبة لليكرو، ليكرو قلنا بروفوندور دو باس هو لو با فوا 1.08. احنا باقيين في ليكرو، يعني بعض المرات كيطلب لك كيقول لك حسب لو ديامتر دو بيرساج، يعني باش بيرسي لا بياس باش نصايب لها ايكرو. البيرساج هي كندير له ديامتر نومينال وكنقص منه لو بروفوندور دو باس. هادي يعني لو با فوا 1.08. هادي بالنسبة حنا للميتريك. الويتورد، الفيس قلنا بروفوندور دو باس هو لو با فوا 1.22. نو جو كخوا هنا لو 22 28. هنا 22 بالنسبة للميتريك. لو با ديال الفيس كنضربو في 1.22، وبالنسبة للويتورد الفيس ديالو كنضربو البا البروفوندور دو باس ديالو كنضربوه في 1.28. ليكرو تا هو بحال في الويتورد بحال الفيس بحال ليكرو، دونك يعني بروفوندور دو باس كيساوي هو لو با فوا 1.28. وهنا كذلك لو ديامتر بيرساج بالنسبة للإيكرو يعني كنديرو لو ديامتر نومينال موان لو بروفوندور دو باس. هذا سكونسيرن يعني لو بروفوندور دو باس و لو ديامتر دو بيرساج. نمشيو واحد لو تيرم كيتسمى فيلتاج لو ترونكاتور. نعرفوا شنو هي لو ترونكاتور. لو ترونكاتور هي لا بارتي كتكون بين الفيس و ليكرو. هاكا ناخدو هادي لا بارتي هنايا، هذا هو هنا، دونك كيبقى واحد لو فيد هنايا يعني لو كونتاكس هادي هنايا بحال الفيس داخل في ايكرو. هادي هنايا هذا ليكرو وهذا هو لو فيس. الفيس يعني لا بارتي اللي هادي اللي هنا، هادي اللي هي كتسمى ترونكاتور، لا بارتي اللي بين الفيس و ليكرو. هاد لا بارتي هنايا كتكون يعني بالنسبه للفيس يعني غالبا كتكون اش سيغ 8 و اون با يعني اش سيغ 4. هذه هي لا ترونكاتور. هذه يعني باختصار يعني داك اللي كيتعلق بالفيلتاج. دونك يعني نمشيو لدرس اخر مهم ديال طياج ليكويدال. طياج ليكويدال كيف عرفنا ان الفيلتاج يعني واحد الفيلي داير فيلي ليكويدال، والطياج ليكويدال هو يعني بياسه صغيره. ناخذ البياسه برولونجمون ديالها يعني سيبوزون انها طويله ندير الراكس. دونك يعني الفيلتاج فوالا يعني لو با من هنا لهنا، هذا هو لو با ديالي. دونك انا البياسه اللي من دومون ديالي هي هذه يعني في هاد لا ديستونس. علاش كيعطيني الفيلي دايرها؟ هذا بالنسبه لليكويدال يعني طياج ليكويدال يعني بحال كتعتبر يعني فيلتاج ميلتيبل. ناخدو هكا كيعطيك ثاني ها في الاخر كيعطيني الشكل ديال ليكويدال.
غنمشيو نديرو فيه الكالكيل ديالو تا هو. ناخدو نديرو فيه الكالكيل، يعني كاركتيرستيك ديالو عندنا كاركتيرستيك ديال بينيون اي ليكويدا يعني نديرو يعني غنجبدو لو با ابارون، لو موديل ابارون، ديامتر يعني بريميتيف، ديامتر اكستيريور هكا، يعني انسي دي سويس. دونك يعني نبداو ب لو ديامتر بريميتيف. كتعرفوا ان ديامتر بريميتيف كيساوي ليا هو الموديل. هنا بالنسبه باش نعرفوا فين هو، عندي لاباج اللي من هنايا، هنا هذا هو لو با ابارون. ولا شفنا من هنايا يعني اون فاس، هنا لو با هنا لو با ابارون، دونك هنا لو با ريال. لو با ريال هو كنشوفوها من الفوق، ولا شدنا من الجناب هكا كيعطينا، درنا قسمناها يعطينا فيلطاج عادي، يعني لو با من البا يعني با، هذا هو لو با ابارون وهذا لو با ريال. لو با ريال قلنا ديامتر بريميتيف كيساوي ليا، قلنا لو موديل ابارون فوا زد. قلنا زد هو لو نومبر دو دون، و ام ا هو الموديل ابارون. هذه بالنسبه للديامتر بريميتيف. ونمشيو نشوفو الموديل ابارون شحال كيساوي ليا. قلنا يعني درنا لونغل، هادي هنايا هذا هو لو سون، يعني كيكون انكليني لونغل يعني الفا، لو سونس ديال ليليس. قلنا الموديل ابارون كيساوي ليا هو لو موديل ريال سير كوس الفا. يعني هاد لا ديستونس هنايا اللي حسبنا، اللي درنا تريونغل هنايا، دونك هنايا هادي هي الموديل ابارون. درنا الكوس الفا عطينا هي الموديل ريال سير كوس الفا. هادي الموديل ابارون. نمشيو نشوفو لو با شحال كيساوي ليا. قلنا البا كيساوي، قلنا هو الموديل ابارون فوا بي، يعني هادي فوا بي. بالنسبه لو با هذا قلنا موديل ابارون. نشوفو حاجه اخرى تاني، الديامتر اكستيريور. لو ديامتر اكستيريور، هنا لو ديامتر اكستيريور كيكون بالنسبه لو موديل غيال، يعني كيساوي ليا قلنا هو لو ديامتر بريميتيف فوا ناقص بلس، نشوفو بلس دو فوا موديل غيال. هنا كنديرو موديل غيال بالنسبه للديامتر بريميتيف، كنديرو موديل ابارون. هنا الموديل غيال. وكذلك الديامتر تيت. الديامتر تيت كيساوي ليا قلنا هو لو ديامتر بريميتيف موان دو سانك موديل غيال. يعني الديامتر اكستيريور والتيت يعني كيتحسبوا بموديل غيال، والديامتر بريميتيف كتحسب بموديل ابارون. دونك هادي شحال ديال هادو العلاقات اللي عندي، لي كاركتيرستيك ديال الطياج إليكويدال. انا ندير لكم واحد كروكي باش تعرفوا فين ديامتر بريميتيف هكا. انا ديجا درت واحد شي فيديو دوزت فيه على حساب ديال سامبل.
قلنا هنا فوالا ماشي مشكل. قلنا هنا لابارتي اللي كتكون فيها لونغرينمون، هنا لابارتي كتكون فيها لونغرينمون هو لو ديامتر بريميتيف، هنا لو ديامتر تيت، هنا لو ديامتر بي باردون، هنا ديامتر اكستيريور هو تيت، هنا ديامتر بي ولا بي، هاي نخدمو بديامتر بي. هنايا هنا كتسمى لو موديل لابارتي، هنايا بارتي كرو، هنا لو سي. درت واحد الفيديو دويت على هاد المسائل تتراجعوني انا باش تعرفوا في الديامتر بريميتيف يعني فين كيوقعوا هكا. والليكويدار كتكون السنه عندي مفتوله، يعني بحال مفتوله باغا تكمل الدوره ديالها. هذا فيما يتعلق بالكاركتيرستيك. دوك نمشي دابا نديرو واحد الحساب ديال ديفيزيون ديال لو شوا ديال ليرو. هذه في حالة المونتاج، يعني حنا باقيين في الليكويدار، يعني باش كندير لو تران ديالي ديال في الفريزوس. دونك يعني ناخدو شي مثال، يعني باقي ناخد انفورمي هنا، ناخدو باديليس. لو باديليس كيساوي ليا، قلنا هو لو ديامتر بريميتيف فوا بي سور لو طونجونت الفا. هاد هو الباديليس، يعني هاديك لا ديستونس هنا من هنا لهنا، قلنا لو ديامتر بريميتيف فوا بي سور لو طونجونت الفا. انا درت لا ديمونستراسيون في واحد الفيديو. دونك يعني قلنا دابا نديرو لو شوا ديالو، كيفاش كنختار هذاك لي بينيون ديالي باش باش ندير عليها عباره باش نحصل على فيلتاج على طياج ليكويدار. دونك يعني ناخدو اكزومبل، نديرو مثلا عندنا واحد البا اللي غادي نصايبو، لو با ا كونستروير بحال واحد التمرين ديال 192. دونك هنايا عندي البا ديليس كيساوي ليا 192 مليمتر، وعندنا ديفيزور لو رابور ديالو 1/40. و لو با ديال فيس ديال لا طابل، با دو فيس ديال لا طابل عندي مثلا ناخدو 8. تعرفوا الفورميل عندي هنايا في حالة باش لو شوا ديال ليرو، عارفين العلاقة كنديرو البا ديليس سيغ لو بي في قلنا هو لو با ديال فيس ديال الطابلة فوا كا هو لو رابور هنايا بحال 40 كيساوي ليا ا على بي فوا سي على دي. هادو عندنا ا و بي و سي هما 70 ديرو، يعني عندهم واحد ليرو، دونك يعني عندهم واحد زد ديالهم، يعني لو نومبر دو دون. في هاد الحالة عندنا هنايا قلنا 192 هو لو با ديليس غندير هكا اللي غادي نصايبو في البياسة، سيغ قلنا ديفيزور لو رابور لو با دو فيس عندنا 8 فوا 40. طاتنا قلنا 8 فوا 40 320. دونك عندي هنايا قلنا 192 سيغ 320. هنا نحاول نديرو على الشكل، خصنا نديرو على هاد الفراكسيون هذا، على هذا باش نحصل على ليرو. دونك يعني قلنا 192 الى شدينا 192 الفراكسيون ديالو، قلنا هي 192 كتساوي مثلا هي 16 فوا 12. فوالا. و 320 كذلك هي 16 فوا 20، يعني قلبنا على العامل المشترك، يعني
دونك ما عندناش لي رو، ما عندنيش واحد رو فيها 16 سنه وكاين شي رو فيها 12 سنه، دونك يعني خاصنا نعاود نزيد ميلتيبلي. نضربو هنا في 5 مثلا جي صغار في 5 في 5 يعني هادي 16 في هي 12 نضربوها في 5 و 16 نضربوها كذلك في 5 تبقى هنا 20 كتساوي قلنا هي ديك 16 12 في 5 هي 60 على 80 16 في 5 80 فوا 20. باقي دابا ما عنديش شي 16 يعني ما عنديش واحد ليرو فيها 16 سنة يعني صغير يعني شي حاجة نورماليزي ما كايناش، دونك نملتيبليوها كذلك نضربوها باش تطلع لينا 120 ولا 100. نضربوها في 7.5 يعني غنديرو 16 7,5 فوالا قلنا فوا 60 عندي 80 يعني كاين نديرو عندهم لا دونتي غنديرو، وعلى حساب ثاني الضمون اللي طالبين ليا مثلا بعض المرات في الامتحان كيعطيك واحد لي نيميرو ديال لي نومبر دي دونتور لو نومبر دو دون ديال ليرو يعني انت كتختار منهم. هنا 20 فوا 7,5 باش تبقى عندي متساوية صحيحة، دونك عندي هنا تولي عندي 120 فوا 60 على 80 80 فوا 150 فوالا 150 كما حصلنا دابا هادو فراكسيون يعني عندنا على بي فوا سي على دي، دونك حصلنا على هذا هي مثلا 120 على 80 في 60 على 150. يعني هادو كيكونوا قلنا 150 كيكون في لافيس، وهنا 150 كيكون في الطابلة يعني كنركب الرو اللي فيها لو نومبر 150 كنركبها في الطابلة، و 120 هي كتكون في لابروش، وهادو و 60 و 80 كيكونوا كافاليير كيركبوا على بعضياتهم. قلنا ناخدوها هذه قلنا مثلا قلنا هي 120 فوا 60 نعاودوها 80 فوا 150 كتساوي مثلا قلنا دي فوا بي على سي فوا قلنا هذه عبارة رو يعني شحال فيها هنايا هي 150 شنو 150 ضو يعني هذا الزد كيساوي 150، دونك كتكون هي راكبة فاش في الطابلة يعني هي اللي كتأنغرونا مع الطابلة، دونك كتاخد هنايا هذه هي اللي عندها لو نومبر دو دور 150 وعندي مثلا عندي قلنا بي شحال هدا 60 دو الزيت ديالها، وعندنا سي 80 وعندنا دي 120 وهاد 120 هي اللي كتركب ليا في لابروش دونك عندي لا فورم هنا هادي دونتي يعني بينيون انغو دونتي كنركبها في الطابلة، وكنأونغريني معها شنو كنأونغريني معها هادو كيركبوا كافاليير هذا وهذا عندك 60 و 80 كيكونوا كافاليير كيركبوا على بعضياتهم. هنا كيتأونغرينا باش يوصلوا ليا الموفمون. عندي الكبيرة 80 اللي 80 قلنا هي سي، قلنا هذه السي هذه هي السي، دونك وكنركب فيها 80 يعني كنركب معها وحده هنايا كيكون كواكسيو كنركب وحده معها هنايا يعني الموفمون كتعطيها ليا السي والسي كيعطيها ليا في بي كيعطيها ليا البي وبي عاد بي هي اللي كتدور ليا لابروش هنايا فوالا هذه هي دي هذه اللي كتكون في هي اللي كتدور لابروش يعني الديفيزور، و ديفيزيون يعني لو نومبر دو دون راه عادي. هذه في حالة يعني المونتاج يعني ديال ليرو. واحد مهمة يعني لو شوا ديال
ديال لا فريز، يعني النيميرو، يعني ملي كنشوفو لا فريز يعني كنشوف النيميرو ديالو. النيميرو هنا في الاليكويدال باش كنحددها. النيميرو ديال لا فريز كنشدو كيتسمى داك الزاد، يعني زد اف. هاد زد الاف هو لو نومبر دو دون فيكسيف، يعني وهمي، يعني شي حاجه ما كايناش. زد اف، هاد زد اف كيساوي ليا باش كنحدد هنايا كنختار فيه لا فريزه، باش كندير فيه لا فريز باش نطيي بها البينيون. زد اف يعني قلنا هو زاد ديالاش، هذه هي اطاي، يعني هو النومبر دي دون اللي مدوموندي ليا اطاي سيغ كوس الفا لا بويسونس 3. هذه في حالة لو شوا ديال لا فريز، زاد هي سيغ كوس الفا على بويسونس 3. هذه في حالة يعني المونتاج يعني ديال ليرو، باش في حالة ليرو باش كندير طياج اليكويدال، يعني في حالة ليزيناج. ومن بعد عاد نشوفو الميثود تنديروها من بعد، هي تري سامبل ميثود ريدويت، يعني حتى هي باش كندير فيها لو شوا ديالاش ديال ليرو، باش كنحدد بها لو شوا ديالو. كندير بها يعني دونك يعني تري سامبل، راه ساهل ما فيهاش شي حاجه هكا. من بعد ان شاء الله نديروها. حتى غالبا ما كتلاش بزاف و تري ساهله، يعني ماشي كطلب شي حاجه، يعني نخصو لها ان شاء الله شي حصه اخرى. وفي حالة الا كنتو يعني اوبليجي انا بغيت تعرفوها، فوالا دوموندي طلبوها ليا في ديروها ليا في الكومونتير، يعني ندير لها فيديو ديالها بوحدها، ولا ندخلها في شي نوتخ درس اللي بغيتو نشرحو لكم حتى هو. وانا اكتفي بهذا القدر، والسلام عليكم.